خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العافون ساحته سعيا وفوق متون الأين قر رسوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآيات الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ساريت من حرام ليلا إلى حرام كما سار البدر في داج من الظلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأنت تخترق السبع طباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى إذا لم تدع شهوا لمستبق من الدنو ولا مرقا لمستنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خفضت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كيما تفوز بوصل أي مستتير عن العيون وسر أي مهتدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فحزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما وليت من نعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم راعت قلوب العدا أنباء بعثته كنبات أجفل غفلا من الغنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حقوا بالقنا لحما على وضم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ودوا الفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع الإقبال والرخم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تمضي الليالي تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل طرم إلى لحم العدا قارم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يجر بار خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من كل منتدب لله محتسب يصدو بمستأصيل للكفر مصطلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى غدت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مكفولة أبدا منهم بخير آم وخير معال فلم تيتم ولم تئم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم هم الجبال، فسل عنهم صادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا، وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا، فصول حتف لهم أدهى من الوخم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم المصدر البيض عمرا بعدما وردت من العيدا كل مسود من اللمم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، شاك السلاح لهم سيما تميزهم، والورد يمتاز بالسيما عن السلام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، تهدي إليك رياح النصر نشرهم، تهدي إليك رياح النصر نشرهم، فتحسب الزهر في الأكمام كل لكم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، كأنهم في ظهور الخير نبت روبا من شدة الحزم لا من شدة العزم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، طارت قلوب العيدى من بأسهم فراقا فما تفرق بين البهم والبهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، ومن تكن برسول الله نصرته، ومن تكن برسول الله نصرته، ومن تكن برسول الله نصرته، وإن تلقاه الأسل في أعجابها تجب. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، ولن ترى من ولي غير منتصر به، ولا من عدو غير منقسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، أحل أمته في حرز ملته، كالليث حل مع الأشبال في أجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، كم جدلت كلمات الله من جدل فيه، وكم خصم البرهان من خصم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كله كفاك بالعلم في الأمي معجزة كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إذ قل داني ما تخشى عواقبه كأنني به ما هدي من النعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أطعت غير الصفا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن يبيع آجلا منه بعاجله يبيع له الغبن في بيع وفي سلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن أتي ذنبا فما عهدي بمنتقض من النبي ولا حبلي بمنصرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن لي ذمة منه بتسميتي فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بذمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حاشاه أن يحرم الواجب كريمه أو يرجع الجار منه غير
غير مهتر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينهد الأزهار في الأكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولم أريد زهرة الدنيا التي قد طافت يدا زهير بما أثنى على هرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحديث العميم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولن يضيق رسول الله جاهك به ذا الكريم تجلى باسم منتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولن يضيق رسول الله جاهك بي ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن من جودك الدنيا وضارتها ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لعل رحمة ربي حين يرسمها تأتي على حسب العصيان في القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس يا ربي واجعل رجائي غير منعكس يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرط.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والطف بعبدك في الدارين إن ناله والطف بعبدك في الدارين إن ناله صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزي بمولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأذن لسحب صلاة منك دائمة وأذن لسحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما رنحت عذبت الباني ريح صبا وأطرب العيسى حاد العيس بالنغم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا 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 واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر إلهي لكل المسلمين بما واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلون في المسجد الأقصى وفي الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم أبياتها قد أتت ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحمد لله رب العالمين الفاتحة الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله دعواهم بها سبحانك اللهم وتحيتهم بها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين اقرأوا الفاتحة دعا سے پہلے ہم درود جمعہ سب پڑھ لیتے ہیں میرے سب بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القادر العظيم جاء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الفاتحة صلى على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأوان والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين اللهم افتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذو الجلال والإكرام اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عيون واجعلنا للمتقين إماما اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب
اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا طالبا إلا وفقته ولا عسرا إلا يسرته ولا مشتاقا لزيارة حبيبك المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم إلا بلغته ورزقته. اللهم رب الناس مذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شافي إلا أنت، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لأمتي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم مغفرة عامة. اللهم ارحم على أمتي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة. اللهم فرج عن أمتي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم تجاوز عن أمتي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجعلنا من أمتي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. واخذل الكفرة واليهود والمشركين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم خرب بلادهم واجعلهم مقهورين يا رب العالمين. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة، وأمتنا على السنة والجماعة، وأمتنا على السنة والجماعة، والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا وتب علينا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. جزاك الله. سبحان الله.